هلا والله حبايبي، شلونكم؟ اختنا سالتنا سؤال كلش حلو ومرتب: ليش احنا من نسويها بالبيت يصير طعمها عجين ومقلي، ما بيها لذة الزلابية العراقية؟ قصدها انه من تقليها تصير لينة، مو زلابية قوية. هاي اكو طريقتين. الطريقة الاولى، من تعجنين عجينة الزلابية، اي عجينة لازم تكون بهذا الثخن، لازم ثخينة، مو تعجنين العجينة مثل المي، لا، لازم ثخينة مثل ما تشوفين. فهسه راح اشوفكم الطريقة الثانية اللي هي بالتقلاة. هاي التقلاة الدهن لازم يكون وسط، مو حار حيل ولا بارد، مثل ما تشوفون الزلابية تصعد من الدهن براحتها. هسه مثلا عندنا هذا الدهن بارد، تأخرت يلا صعدت، يعني شنو؟ تصفط. واذا الدهن حار مثل ما تشوفون.